شفت ذيك المرة قلت مناشدتك تريد تطلع، طلعت مناشدتك مثل ما شفت. والله استاذ، يعني المناشده ما وصلت لحد الان يعني. لا وصلت، يعني تفاعل كانوا وياها. بس اسمح لي، انا معاناتي اكبر من هاي المناشدات. زين، يعني انا ابسط شيء عائلتي محاربيني، عائلتي محاربيني ببيتي. زين، يعني هاي من خلال قناتكم راح احكي امي، يمه هاي المسواك جبته المسواك حتى بعد ما تطبخين مرقه شجر، لا تطبخين مرقه شجر الخاطر الله يا يمه، والله ما نعرف بالشجر احنا، ما نعرف بالشجر، حرام عليك. يلا ما يخالف ما يخالف، تسمعك هسه. يوميا تقول لنا طماطم صفراء، يمه الطماطم حمراء، والله الطماطم حمراء، القلب الف والله العظيم. يعني من القاها؟ من امي، من اخوي، هذا اخوي علق السترة من الصباحات المساء يطلع هو صاحبتي. يا اخي لا تلبس سترتي، والله اروح لك الكلية ندعك السترة، حرام عليكم والله، الله اكبر عليكم. وانت ليه كان حد يلبس هذا؟ الله اكبر عليك.